عسلامة. كما شفنا في الفيديو اللي فات l'équation différentielle en fonction de UCDT, en fonction de QDT et en fonction de IDT. إن شاء الله اليوم باش نشوفوا السوليسيون دي سيت إيكواسيون. أول حاجة نحب نقولها الساعة كلمة ليبر. علاش ليبر نقولوا لهم لي زوسيلاسيون؟ على خاطر سونز اكسيتاتور. كي نشوفوا السيركوي نتاعنا اللي خدمت بيه وقت سكرت الانتربتور على البوزيسيون نيميرو 2 باش نلقى كان كوندونساتور وبوبين. لهنايا ما فماش جينيراتور، واضح؟ سونز انترفونسيون دو ميليو اكستيريور، يعني راهو سون جينيراتور. ينجم يقولك فسر لي كل كلمه في السيركوي نتاعي، مش في السيركوي مي في لي زوسيلاسيون. بوركوا ال سون ديت ليبر نون امورتي ولا ليبر امورتي؟ توا كلمة نون امورتي، نون امورتي علاش؟ على خاطر ليكواسيون ديفيرونسيال هذه اللي هي ان فونكسيون دو اي سي دي تي باش تعطيني ان فونكسيون سينوزويدال، معناها ليكواسيون سوليسيون نتاعها باش تجيني ان فونكسيون سينوزويدال يعني فيها سينوس. نون امورتي علاش؟ على خاطر لي زومبليتود دي زوسيلاسيون باش يكونوا كونستانت، يعني مش باش تطلع وتهبط، مش باش يكونوا امورتي. يعني كيما هكا مثال راهي هكا باش تمشي مثال هكايا، يعني هذه باش تقعد محافظة على نفس الفالور كيف من اللوطة، واضح؟ هذه اي سي ماكس، هذه موا اي سي ماكس، واضح؟ هذيك علاش لي زومبليتود ني شونجو با، لي زومبليتود ني ديمينيو با، واضح؟ نجيو توا لليكواسيون سوليسيون. l'UCDT, elle va admettre l'équation différentielle en fonction de UCDT, elle admet une solution sous cette forme. Il y a UC max, on va dire U max, sinus oméga 0 T plus phi du I. UC max هي la tension maximale de UCDT, اللي هي كما قلت لكم نخرجها من الكورب تطلع لي من هنا، واضح؟ الاوميغا زيرو كما قلت لكم في الفيديو اللي فات اللي هي بيلساسيون بروبر. بيلساسيون بروبر هيك اوميغا زيرو كما قلنا الي تيغال ا 1 سور راسين دو ال سي. ومن غادي بنحب نعطيكم فكره على تي زيرو اللي هي البيريود بروبر اللي هي نفسها دو بي سور اوميغا زيرو، واضح؟ اللي نجموا لهنايا باغ اكزومبل اوميغا زيرو ما عنديش الفالور نتاع ال، ما عنديش الفالور دو سي، اما نجم نطلع التي زيرو اللي هي بيريود بروبر من الكورب. من الكورب كيفاش؟ ديما مثلا من بين ماكسيموم وماكسيموم من هنايا لهنايا، والا مينيموم ومينيموم، والا سانول دو فوا، واضح؟ هذيك هي البيريود. نجموا معناها نقولوا لهنايا دو بي سور تي زيرو ou bien de pi fois n0. نجمو تكتبوهم نتوما de pi fois n0. n0 هي لا فريكونس بروبر. لهنايا كي نحب نعملها نعوضها الاكسبرسيون هذه باش تجيني de pi راسين دو ال سي. توا الكيستيون اللي ميزال كيفاش باش نطلعوا الفاز انيسيال اللي هي في دو اي. هاكي نورمالمون شفتوها عملناو في كور فيزيك فونكسيون سينوزويدال. توا كان ناخذوا مثلا ليكزامبل هذايا كيفاش نطلعوا الفي دو اي. شو نعملوا؟ باش نعملوا زوج حاجات اللي هما نشوفوا الاي دي تي ولا اي سي دي تي اكوا تيغال ا تي ايغال زيرو و الي تيغال اكوا حسب ليكواسيون هذه وقت اللي نعوض التي بالزيرو. باش نعملها لكم هاي لهنايا مثال ا تي ايغال 0 سكوند، عندي اليو سي حسب ليكواسيون يو سي ماكس سينوس اوميغا 0 فوا 0 اللي هو 0 بلس في دو اي، يعني الاكسبرسيون هيك باش يقعد لي فيها كان يو سي ماكس سينوس في دو اي. دونك يو سي ماكس سينوس في دو اي، وحسب الكورب نتاعنا وين موجوده الاي سي ا تي ايغال 0 سكوند الي اون اي سي ماكس ولا الي تيغال ا اي سي ماكس، يعني طلعنا بارتي من الكورب طلعنا بارتي من الاكسبرسيون، واضح؟ الاكسبرسيون هذه باش نطلعوا منها السينوس في دو اي. سينوس في دو اي اكوا تيغال عندي اي سي ماكس سينوس في دو اي ايغال اي سي ماكس، يعني سينوس في دو اي اكوا تيغال اي سي ماكس سير اي سي ماكس اللي هي ايغال 1. دونك سينوس في دو اي ايغال
وفي السيركل تريغونومتريك اللي مهم ياسر انكم تعرفوها، هذايا لاكس دي سينيس، هذايا لاكس دي كوسينيس. سينيس اكبر حاجه هي سينيس نتاع شكون اللي قال هو لونغل هذه اللي هي بي سور دو، دونك في دو اي يقال بي سور دو. هذايا اكزامبل. وديما لونيتي نتاع الفاز هي راديون، راكم تكتبوش لونيتي غلط والا يتحسب لكم شطر العدد. باهي توا علمتكم كيفاش تحسبوا الفي دو اي. فما دي كا اخرين ان شاء الله في الاكزرسيسات يطلعوا وقتها تنجموا نعملوهم. باهي توا نحب نطلع الاكسبرسيون تاع الكيو دي تي. كيو دي تي شنو نعرفوا عليها؟ احنا نعرفوها اللي هي التي تيغال سي فوا يو سي دي تي، هكا ولي مادا. والسي هذه سي اون كونستانت بوزيتيف. اش معناها؟ معناها راهو الكي والاي سي باش يجيو بروبورسيونيل. اش معناها بروبورسيونيل؟ يعني باش يكونوا دو فونكسيون كي فيبر اون فاز. اش معناها يفيبريو اون فاز؟ يعني باش تكون عندهم نفس الفاز انيسيال. واضح؟ باهي كيفاش لهنايا السي باش نضربها في الاكسبرسيون هاكي باش تولي لي سي فوا يو سي ماكس سينيس اوميغا زيرو تي بلس في دي اي. لا جات فيها ديريفي لا حتى شيء. باهي البارتي مادامها هي زاده فونكسيون سينوزويدال، البارتي اللي قبلها هذه نجم نسميها مادامها هي كيو دو تي نسميها كيو ماكس. التي كيو دو تي ايغال كيو ماكس سينيس اوميغا زيرو تي بلس في دو اي نجم نسميوها زاده في دو كي. واضح؟ ونوليو نقولو اللي الكيو دو تي عندها كيو ماكس اللي هي سي فوا يو سي ماكس، وعندها فاز انيسيال اللي هي في دو كي ايغالا في دو اي. واضح؟ يعني كان نجيو مثلا نرسمو في لالور نتاعهم رانا باش نلقاو مثال هذه هكا ال يو سي دي تي نورمالمون كلهم قد يعني نفس لامبليتود. باهي هذوما شنو باش نلقى؟ باش نلقى اللي الكيو دي تي عندها نفس لالور يسانيل معناها يسانيل لي دو اون ميم طون. واضح؟ يعني باش يكونوا فوق بعضهم. باهي بالنسبه للامبليتود هي اللي تتغير، وبالطبيعه الشارج هذه اللي هي كيو الي اون كولومب، هذه اون كولومب، وهذه هذوما ديما بالراديون، والاي سي توجور اون فولت، والسي الي توجور اون فراد. باهي نجيو لاخر اكسبرسيون اللي هي نتاع الاي دي تي. الاي دي تي اكوا تيغال الي تيغال لا ديريفي دو كي بارابور او طون. اور احنا الكي هاي عندنا كي ماكس سينوس اوميغا زيرو تي بلس في دو كي. هكا ولي كي نجيو نعملو لها في الديريفي نتاعها شنو تعطيني؟ باهي باش نقول لكم حاجه الساعه خاطر فيها سينوس. لهنايا في السيركل تريغونومتريك هذايا سينوس وهذايا كوسينوس. كي نجيو نعملو في الديريفي نمشيو في السونس هذايا، تسمى كاينو سونس انديريكت. هذايا باش نعملو ديريفي. كان نحبو على لي بريميتيف وقتها نمشيو دون لي سونس هكا يعني ديريكت. باهي هذه الديريفي يعني ديريفي دي سينوس هي كوسينوس. باهي ديريفي توا نتاع سينوس ا اكس بلس بي ولا ا تي بلس بي اللي هو الفاريابل نتاعنا معناها اكس. كان ناخذها اني تي باش نسهلوا على رواحنا كوميتون كيما هذه اوميغا زيرو تي بلس في دي كي. راهي الديريفي نتاعها هكا بريم كيما في الماء باش تطلع لي ا تطلع لبرا فوا كوسينوس ا تي بلس بي. واضح؟ باهي دونك لهنايا باش تولي لي كيو ماكس باش تقعد فوا اللي بحذا الطون هي اوميغا زيرو فوا اوميغا زيرو، والسينوس قلنا باش يولي كوسينوس، والداخلاني هذاك باش يقعد كيما هو اوميغا زيرو تي بلس في دو كي. باهي لهنايا بويسك احنا نخدمو في دي فونكسيون سينوزويدال دونك الكوسينوس لازمني نبدلها اون سينوس. والكوسينوس كيفاش نبدلو سينوس؟ كوسينوس ا ايغال ولا كوسينوس اكس ولا اللي هو ديما اليت ايغال ا سينوس ا بلس بي سور دو. يعني جست نبدل الكوسينوس هذايا بنفس الاكسبرسيون اللي في وسطه ونزيدو من داخل بلس بي سور دو، يعني باش يولي لي ايغال كيو ماكس اوميغا زيرو فوا سينوس اوميغا زيرو تي بلس في دو كي بلس بي سور دو. باهي اللي بحذا الطون هذاك ديما هو الفاز. دونك الفاز نتاع الاي اكوا تيغال ايغال في دو كي
بلس بي سور دو. ولهنايا نخدمو احنا في الاي دي تي. دونك الاي ماكس نتاعنا قداش تساوي كيو ماكس فوا اوميغا زيرو، والا نقولو كيو ماكس اللي هي سي فوا اي سي ماكس تبدا لي سي فوا اي سي ماكس فوا اوميغا زيرو. دونك نجمو نكتبو توا اي دي تي الي تيغال ا اي ماكس سينوس اوميغا زيرو تي بلس في دي اي، ونعوض في دي اي. يمكن برشا زرق لهنايا، ما ان شاء الله تكونوا تفهموها. باهي نجمو نكتبو توا اي دي تي الي تيغال ا، ولا مش ايغال، عندها كيلك فورميل نتاع الاي ماكس الي تيغال ا سي فوا يو سي ماكس فوا اوميغا زيرو هذي، والفي دي اي نتاعها الي تيغال كيما قلنا في دي كي بلس بي سور دو. واضح؟ واللي قلنا عليها بكري كانون امورتي هنا لومبليتيود ني ديميني با او كور دو طون. بون حاجه اخرى نحب نزيدها اللي هي قلنا بكري في دو كي وفي دو اي زوز قد يعني زوز الفيبر اون فاز، يعني فوق بعضهم تلقاهم يسانيليو اونسومبل دون او ميم طون، alors que في دي اي وفي دي كي ne sont pas égales. عندنا لهنا الفي دي اي اكبر من الفي دي كي بليس هي زايد عليها بي سور دو. مادام اكثر منها بي سور دو كي نعملو هكا في دي اي موان في دي كي اليت ايغال بي سور دو، هكا ولي خاطر في دي اي كي نعوضها بفي دي كي بليس بي سور دو، هذيا كي نعوضها بفي دي كي بليس بي سور دو تتنحى في دي كي تتنحى في دي كي ايغال بي سور دو. باه لهنا كي يبدا فما في بي سور دو هي اللي معناها فارياسيون بها، وقتها نقولوا اون كوادراتور افونس ولا ريتار. انتي والسيني نتاعها كانها بلس بي سور دو، راهي الاولى هذه اللي هي اي اون كوادراتور افونس دو فاز، كاين موان بي سور دو وقتها تولي اون ريتار. يعني نجمو نقولوا مثلا لهنا بويسك هي بي سور دو يعني بوزيتيف، يعني شو تكون في دو اي اكبر من في دو كي، وقتها راهي الاي دي تي vibre en quadrature avance de phase par rapport à Q du T. وبالنسبة للكي دي تي كنحبو نقول عليها نقولوا اللي هي vibre en quadrature retard de phase par rapport à U دي تي. إن شاء الله يكونوا